سنة وانتم طيبين. بفضل الله. بص معانا الحلاوه والجمال، الحاجه لما بتبقى طالعه لوجه الله بتطلع احلى مما كنت متوقع. الحاجه دي سعرها 10700 جنيه. الحاجه دي طالعه من فاعل خير لوجه الله. دولت اكتر من 160 وجبه. عجبكم الفيديو؟ متابعه وشير. يلا بقى عشان نلحق نوزع على الفطار. سلام.